السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أهلا بكم في حلقة جديدة من سلسلة تعليم مايكروسوفت أوفيس إكسل. في حلقة النهاردة هنتعلم مع بعض إزاي نعمل القوائم المنسدلة العادية والديناميكية. طبعا معظمنا يعرف القوائم المنسدلة العادية بتتعمل إزاي، هنشرحها برضو تاني وهنتعلم فيها شوية حاجات زيادة كده، وهنعرف مع بعض إزاي نعمل القائمة المنسدلة الديناميكية. بس قبل ما نبدأ في الشرح على طول يا ريت ما تبخلش عليا بلايك للفيديو، واللي بيشوفني لأول مرة يعمل اشتراك في القناة، ويلا بينا نبدأ الحلقة على طول. طيب أول حاجة هنعملها هنعمل القائمة المنسدلة العادية اللي معظمنا يعرفها. أنا هنا عندي نموذج لفاتورة مبيعات، عايز أعمل قائمة منسدلة للمنتجات اللي أنا هحطها في الفاتورة. في البيان هنا عايز أعمل كده قائمة أختار منها المنتج بدل ما أقعد أكتب في المنتج. طيب أنا هنا عندي ده نموذج للفاتورة، وعندي شيت تاني حاطط فيه القوائم بالمنتجات بتاعتي. طيب إزاي أعمل القائمة المنسدلة العادية؟ هنيجي هنا، أنا دلوقتي هعمل قائمة بالمنتجات، يبقى هدوس هنا على البيان، أظلل البيان كلها كده بالشكل دوت، وبعد كده هخش على قائمة داتا، وهاجي هنا من قائمة داتا هنختار مجموعة الداتا تولز، هنختار منها داتا فاليديشن، هنفتح السهم دوت وهنختار أول اختيار معانا داتا فاليديشن. أول ما نختارها هتظهر معانا نافذة بالشكل دوت، هنيجي نفتح أول سهم كده معانا ونختار منه الليست أو القوائم لو الإكسل عندك بالعربي. طيب بعد ما بختارها كده بيطلع لي السورس هنا، بنقف جوه المربع دوت كده، وبعد كده باجي أخش على القوائم بتاعتي، الشيت اللي فيه القوائم بندوس عليه وابتدي أعلم على المنتجات اللي موجودة عندي بالشكل دوت، وبعد كده بدوس أوكي. طيب لو جيت بقى أنا فتحت السهم ده كده هتلاقي المنتجات اللي أنا اخترتها ظاهرة معايا بالشكل دوت. لو اخترت أي واحدة في أي خلية اللي أنا كنت مظلل عليهم هتظهر معانا زي ما انتوا شايفين كده. طيب دي القائمة المنسدلة العادية. طيب لو أنا جيت كتبت بدل ما اختار من القائمة، لو جيت كتبت كده ودوست انتر هيظهر معايا خطأ زي ما انتوا شايفين كده. طيب لو انا مش عايز الخطأ ده يظهر معايا، هو هنا بيمنعني ان انا اكتب، بيجبرني ان انا لازم اختار من القائمة. طب لو انا مش عايز الكلام ده وعايز برضو اختار او ان انا اكتب، نلغي الرسالة دي ازاي؟ هنيجي كده نعلم عليها برضو كلها، وبعد كده هنخش على من قائمة داتا، هنخش على الداتا فاليديشن وهندوس على داتا فاليديشن، وهاجي هنا هتلاقي في حاجة اسمها ايرور اليرت، هنضغط عليها وهنيجي نشيل علامة الصح اللي موجودة هنا ديت، وبعد كده هندوس اوكي. دلوقتي اقدر اكتب اي منتج زي ما انا عايز. لو انا كتبت مثلا هنا شاحن هيكتب معايا عادي ومش هيظهر لي الخطأ اللي كان ظهر من شوية. طيب لو انا عايز اعمل رسالة تبين لي ان الخلية اللي انا واقف ديت فيها قائمة، لو انا ما خدتش بالي مثلا من السهم دوت، نعملها ازاي؟ هنيجي برضو نعلم على البيان كله كده، وهنخش على الداتا فاليديشن، وهاجي هنا input message، اختار الانبوت مسج وابتدي احط محتوى الرسالة هنا في المربع الكبير اللي تحت دوت. اقول مثلا هنا من فضلك اختار من القائمة، وبعد كده هدوس اوكي. هتظهر معايا زي ما انتوا شايفين كده. لو وقفت بره كده في اي خلية بتختفي، لكن لو دخلت كده على اي خلية فيها قائمة هتظهر لي الرسالة ديت، من فضلك اختار من القائمة. يبقى كده اعرف ان في قائمة هنا، هفتح السهم اختار منها المنتج اللي انا عايزه. ده كده القائمة المنسدلة العادية اللي كلنا او معظمنا يعرفها. طيب القائمة اللي احنا عملناها دلوقتي هي فيها مشكلة بسيطة جدا. ايه هي المشكلة؟ المشكلة لو انا جيت في القوائم ديت حبيت ازود منتجات تاني، قلت مثلا هنا شاحن نوكيا، قلت مثلا هنا شاحن سامسونج، قلت مثلا سكرينة. طيب هل اللي انا المنتجات اللي انا زودتها ديت هتظهر معايا في القائمة؟ تعالوا نروح نشوف كده. لو انا فتحت القائمة كده اي قائمة هنلاقيها ما ظهرتش معانا.
طيب ازاي نظهر المنتجات ديت من خلال القائمة المنسدلة العادية اللي احنا عاملينها؟ بضطر ان انا اجي اعلم على البيان بتاعي كله كده، واخش على الداتا فاليديشن، وادوس على داتا فاليديشن، ونيجي هنا على السيتنج، واجي هنا السورس اللي احنا عاملينه. هضطر ان انا مثلا امسح ده كله كده، واجي ازود البيان معانا تاني. طيب واحد هيجي يقول لي مثلا طب ما احنا نزود ونعمل حساب لو انا هزود منتجات بعد كده. طب تعالى نعملها. هاجي ازود مثلا هنا زي ما انتم شايفين كده، انا زودت صفوف كتير اهو في السورس بتاعي، بحيث ان انا لو جيت زودت اي بيان تاني يظهر معايا. هندوس اوكي. طيب هي الخطوة دي صحيحة 100%. طب بس مشكلتها برضو؟ لو جينا فتحنا القائمة هنا هتلاقي في فراغات، كتيرة ظاهرة معانا. ولو جيت انا زودت مثلا اي منتج تاني هنا، قلت مثلا هنا فلاشة، لو جيت بصيت عليه هنا كده في اي قائمة كده، هنلاقي الفلاشة ظهرت اهيت. الخطوة دي صحيحة 100%، بس هي مشكلتها في الشكل العام بتاع القائمة. الشكل العام طبعا بيبقى فيه هنا فراغات كتيرة، انا مش عايز الفراغات دي تظهر معايا. وهيبقى فيه برضو مشكلة تانية، لو انا جيت في القائمة ديت قعدت ازود في قوائم تانية لغاية ما عديت السورس بتاعي، وجيت زودت قوائم تاني، مش هتظهر معايا. وعشان تظهر معايا لازم نعمل نفس الخطوة، نلغي السورس ونيجي نزود برضو تاني. طيب انا مش كل مرة هقعد اعمل كده. لو انا عايز ازود، اجي افتح الداتا فاليديشن، واروح جاي ماسح السورس دوت، وابتدي ازود فيه عدد الصفوف تاني. لا، هل في حاجة تانية اقدر اعمل بيه الكلام دوت من غير ما اقعد افتح القائمة دي كل شوية؟ هنا هنخش بقى على القائمة المنسدلة الديناميكية او المطاطية، بحيث ان انا لو زودت منتجات تزيد معايا، ولو مسحت منتجات تنقص معايا. طيب هنعمل الكلام ده ازاي؟ طب الاول تعالى نلغي كده القائمة اللي احنا كنا عاملينها، هنعلم عليها كلها بالشكل دوت، ونيجي نفتح الداتا، وهنيجي نختار هنا any value، وندوس اوكي. وعايزين نمسح الرسالة برضو اللي احنا كنا عاملينها. انا دلوقتي بلغي القائمة المنسدلة العادية اللي احنا عملناها. طيب انا كده لغيت القائمة العادية. طب انا دلوقتي عايز اعمل قائمة ديناميكية او مطاطية تزيد معايا بمجرد ان انا احط منتجات، وتنقص معايا لو انا مسحت اي منتجات. طيب تعالى نمسح كده اللي احنا عملناه دوت، اللي احنا زودناه دوت. انا دلوقتي عندي قائمة من 4 منتجات. طيب هنيجي هنا، هنستخدم معادلة سهلة جدا وبسيطة، ومن خلال المعادلة دي هناخدها كوبي ونحطها في الداتا فاليديشن بتاعتنا. طيب المعادلة دي هنعملها ازاي؟ هنيجي هنا نقف على اي مكان فاضي، هنقف هنا مثلا كده، وهنستخدم معادلة offset. طيب هنستخدمها ازاي؟ هنقول هنا بتساوي، وهقول offset، هتظهر معانا بالشكل دوت. طيب اول حاجه طالبها مني الريفرنس ده اللي هو هنيجي نخش على الشيت اللي فيه القوائم، وبعد كده هنقف على اول منتج بالشكل دوت، وهنثبت المنتج دوت ب F4 من الكيبورد. هندوس على F4، يبقى احنا كده زودنا ثبتنا اول منتج معانا. طيب بعد كده هنعمل فاصله منقوطه، وهنا بيطلب مني الصف، انا مش عايز صفوف، هنعمل فاصله منقوطه تاني، او هندوس 0. يعني انت ممكن تدوس 0 وبعد كده تعمل فاصله منقوطه وتعمل وطلب منك العمود، انا برضو مش عايز اعملها، هندوس 0 ونعمل فاصله منقوطه، او ان انا اروح جاي ماسح دول كده واعمل فاصله منقوطه وفاصله منقوطه مره تانية. طيب بعد كده هو عايز الارتفاع بتاع اللي هيبقى فيه البيانات قد ايه. انا هنا هستخدم معادله كاونت يبقى هقول له هنا كاونت وبعد كده هعلم له على العمود كله من فوق كده، هاجي بالماوس واعلم على المنتجات كلها بالشكل دوت. بعد كده هقفل القوس، بعد كده هعمل فاصله منقوطه وهدوس رقم 1
وبعد كده هقفل القوس تاني وهندوس انتر، هتظهر معايا بالشكل دوت. موبايل نوكيا، اسم المنتج ظهر معايا اهو. طيب هاجي انا هنا كده اخد المعادلة دي كلها كده كوبي، هناخدها كوبي كده، وبعد كده هنيجي هنا انا عايز اعمل القايمة فين، عايز اعمل القايمة هنا، هنعلم على البيان كله كده، وبعد كده هخش على الداتا ونخش على الداتا فاليديشن، هندوس على داتا فاليديشن، وهاجي هنا على السيتنج، هنفتح السهم، هنختار الليست، وبعد كده هاجي على السورس نعمل بيست للمعادلة اللي احنا كنا واخدينها كوبي، هنحطها هنا، وبعد كده هندوس اوكي، هنلاقي القايمة ظهرت معانا بالشكل دوت زي ما انتوا شايفين كده اهوت. طيب انا دلوقتي عملت قايمة، لو انا حبيت ازود بقى في القوائم، لو انا جيت هنا حبيت ازود، قلت مثلا هنا ايه، شاحن سامسونج، قلت هنا شاحن نوكيا، قلت هنا سكرينة. طيب لو جيت بصيت كده على اي قائمة من القوائم اللي في البيان بتاعي، لو فتحت دي كده مثلا هنلاقي المنتجات اللي احنا زودناها ظهرت معايا اهي بصورة تلقائية، ادي الشاحن السامسونج، وادي النوكيا، وادي السكرينة. طب لو حبيت مثلا ازود حاجة تاني، هنقول مثلا هنا فلاشة 32، ونقول مثلا فلاشة 64، لو قلت مثلا وصلة USB. طيب لو رحنا بصينا كده على الفاتورة وجيت فتحت اي قائمة كده، هنلاقي المنتجات اللي انا زودتها ظهرت معايا هنا هيت زي ما انتوا شايفين كده. انا دلوقتي لو زودت 10,000 منتج عندي او اكتر من كده، كلهم هيظهروا معايا في القائمة ديت. يبقى القائمة ديت القائمة المنسدلة الديناميكية، بمجرد ان انا ازود اي منتج هيظهر معايا من خلال القائمة. طيب وبرضو نفس الموضوع اللي اتعلمناه، لو احنا عايزين نكتب هنا اي منتج او يظهر لنا اي رسالة زي ما اتعلمناها في القائمة المنسدلة العادية، برضو بنفتح الداتا فاليديشن وبنيجي هنا على المسج نحط الرسالة اللي احنا عايزينها، وهنا ايرور اليرت طبعا ايه، بنشيل علامة الصح زي ما هي متشالة كده وندوس اوكي في الاخر. طيب كان في سؤال جالي برضو بخصوص القائمة المنسدلة بمعادلة اوفست ديت، بيقول لي انا جيت اعمل معادلة اوفست ما طلعليش الاسم زي ما طلع هنا ايه، موبايل نوكيا، طلع لي كده خطأ. طيب تعال نروح نشوفها كده. لو انا جيت برضو في اي مكان فاضي كده، لو جيت مثلا ايه مسحت انا دول كده هنا، وجيت هنا عملت نفس المعادلة، قلت بيساوي واوفست، وجيت دخلت على القوائم، دوست على اول قايمة، وبعد كده ثبتناها ب F4 من الكيبورد، وعملت فاصلة منقوطة، وعملت فاصلة منقوطة مرة تانية، وفاصلة منقوطة مرة تالتة، وبعد كده استخدمت معادلة كاونت A، وبعد كده علمت على المنتجات كلها بالماوس على العمود كله، وبعد كده قفلت القوس وعملت فاصلة منقوطة ودوست 1، وقفلت القوس مرة تانية ودوست انتر، هيطلع لي خطأ زي ما انتوا شايفين كده. ده مش خطأ، الخطأ دوت بيقولك ان الصف دوت اللي هو رقم 11 دوت في القوائم مفيهوش منتج، عشان كده ظهر خطأ. هي المعادلة صح، هي هتاخدها برضو كده ايه كوبي زي ما هي كده، وهنروح نعلم على الخلية اللي هنعمل فيها القايمة، وبعد كده هندوس داتا فاليديشن وهنعمل الليست، وهتحط المعادلة هنا وهتسمع معاك عادي. ادي اهو همسح انا ديت كده خالص، وهنعمل بيست المعادلة اللي احنا كنا واخدينها كوبي، وهدوس اوكي، برضو هتظهر معانا اهيت زي ما انتوا شايفين. بعد كده دول احنا بنمسحهم، ملهمش اي لازمة بعد كده. يبقى احنا كده في حلقة النهاردة اتعلمنا ازاي نعمل قائمة منسدلة عادية وقائمة منسدلة ديناميكية تزيد معانا بزيادة المنتجات اللي احنا بنحطها، وبتنقص معانا
لو مسحنا المنتجات. يعني انا دلوقتي عندي مثلا 4 منتجات اهوت، لو انا فتحت القائمة كده هتظهر معايا ال4 منتجات. طيب لو انا جيت مسحت مثلا ايه منتجين بالشكل دوت، وجيت فتحت القائمة اللي عندي كده، هنلاقي منتجين بس اللي ظهروا معايا. لو جيت زودت اي منتج تاني، قلت سكرينة، وجيت مثلا هنا بصيت عليها، هنلاقي السكرينة ظهرت معانا زي ما انتم شايفين كده. نفس الموضوع ده نقدر نعمله مثلا في اسم العميل، لو هنعمل مثلا قائمة بأسماء العملاء بنفس الطريقة، سواء العادية أو الديناميكية. أتمنى تكون حلقة النهاردة عجبتكم. يا ريت ما تبخلوش عليا بلايك للفيديو، واللي بيشوفني لأول مرة يعمل اشتراك في القناة، وانتظروني في الحلقة القادمة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.